طيب اليوم في الأسكا هنتكلم عن البركشن والاوسكلتيشن. عندنا مبدئيا هنقسمها لقسمين، تمام؟ انتيرير وبوستيرير. فالبركشن ده الانتيرير عندنا بنقسمها بناء على اللاينز وعلى السايت. ففي عندنا بركشن تو بركشنز لللاين، فعندنا تو لاينز، تمام؟ وعندنا تو سايتس للبركشن. اللاين عندنا مبدئيا على الكلافيكولار، ده الكلافيكولار الميد كلافيكولار، ده لاين. عندنا ميد كلافيكولار لاين، خلاص ده كلافيكولار. وعندنا ميد كلافيكولار لاين، نفس النظام على الجهه الثانيه ميد كلافيكولار لاين. وعندنا ميد اكزيلاري لاين، تمام، اللي بين الايش، بين الانتيرير والبوستيرير اكزيلاري لاين، بيجي ايش الميد اكزيلاري لاين. ده كلهم بنعمل عليهم بركشن، اللي هو بركشن بالطريقه دي، تمام. وعندنا بالنسبه للسايتس فعندنا تو سايتس، عندنا بركشن للابكس تبع اللنج، وعندنا بركشن للليفر، تمام، بيكون اللي هو عند الفيفث سبيس. ده كله بنيجي نوضحه الحين. طيب بنبدا باول لاين عندنا اللي هو الميد اكزيلاري لاين، تمام. مبدئيا احنا عارفين انه ده السوبرا ستيرنال نوتش، طبعا هو هنا في المنطقه دي سوبرا ستيرنال نوتش. وبنروح هنا العظمه البارزه اللي هنا، اللي هي مش عظمه بارزه، احنا زي ما خدنا الجنكشن ده اللي هو ستيرنال انجل، تمام، ستيرنال انجل جنكشن، تمام. بنروح لقدامها بيكون عندنا ده السكند ريب، تمام. ده كده احنا في السكند ريب على الميد اكزيلاري لاين، ده الميد اكزيلاري لاين. احنا نبغى نروح للسكند سبيس، احنا الحين في السكند ريب، بنروح للسكند سبيس ان هو بيكون في المنطقه دي، تمام. فبنعمل له كده. طبعا الفينجرز يكون بالطريقه دي متفرجين عن بعض. وطريقه الضرب يا جماعه هتفرق، وايش عشان يعني عليها درجتين على كلام احد من الدكاتره عندنا. فبنضرب وين في المنطقه دي، تمام، اللي هي الميدل فارنكس في الميدل فينجر، تمام، الميدل فارنكس. بنيجي طبعا نضرب بالطريقه دي ضربتين بس مع بعض يا جماعه، ضربتين ورا بعض زي ما انتم سامعين الصوت ريزونانس. بنروح للجهه الثانيه على الليفت سايد بس بطريقه برضو مواصله بدون ما نشيلها، لانه لو شلناها بنخسر درجات طبعا. فلازم تكون بطريقه مواصله، وبيش بنفس الطريقه دي على الميد اكزيلاري لاين نعمل ضربتين زي ما انتم سامعين ريزونانس. ننزل الحين للثيرد سبيس، خلاص جينا من السكند سبيس، ننزل الحين للثيرد سبيس، تمام. الثيرد سبيس في المنطقه دي، تمام. نيجي كده، تمام، كده احنا الحين في ثيرد سبيس. طبعا الثيرد سبيس زي ما انتم سامعين هو طلع ضل. ليش طلع ضل؟ لانه بيكون الهارت موجود في المنطقه دي، فبنسميه كاردياك ضل. بنيجي الحين للثيرد سبيس اللي في الجهه الثانيه. طبعا بنشيل يدنا كده غلط، لا لازم ايش نمشي بنفس الخط ده كده. كده احنا الحين في الثيرد سبيس على الميد اكزيلاري لاين. نيجي بالطريقه دي ريزونانس. طبعا ضربتين بس لو ظبطت معنا ريزونانس فبالتالي ان احنا هنكمل السبيسز. طبعا احنا ما عمرنا خلاص المنطقه دي ننساها، بنيجي احنا نكمل للفورث سبيس. نيجي الحين نكمل اللي عند الفورث سبيس. احنا كده الحين في الثيرد سبيس، نيجي الحين للفورث سبيس في المنطقه دي، نيجيها بالطريقه دي كده. كده احنا الحين في الفورث سبيس، نضرب برضه ضربتين، ظهرت معانا ريزونانس، فبالتالي احنا بنكمل ما في اي مشكله الحين من جهه اللنج. احنا الحين في الفورث سبيس، بنروح للفيفث سبيس. الفيفث سبيس ايش بيطلع معانا؟ بيطلع معانا الصوت اللي هو طلع معانا ضل، تمام. ليش طلع ضل؟ احنا بنسميه هيباتكس ضل. طيب الهيباتكس ده معناته انه طبعا احنا خلاص انه الليفر موجود تحت. فبالتالي عشان نتاكد انه هل هو في اللي هو هيباتيك ضل ولا لا، انه احنا بنكلم البيشنت انه ياخد ديب بريث، ونعمل برضه بركيشن مره ثانيه علشان ايش؟ علشان انه نسمع اذا في صوت ريزونانس، فبالتالي هو فعلا هو كان الليفر. خلصنا من الميد كلافيكولار لاين، بنروح للميد اكزيلاري لاين، تمام. البركشن طبعا ميد اكزيلاري لاين، واللي هو بيكون موجود بين الانتيرير والبوستيرير اكزيلاري لاين، تمام. عندنا الميد اكزيلاري لاين بنروح لاول سبيس موجود فيه بالنظر بالتقريب كده، هو اول سبيس بيكون اسمه الفورث سبيس، ده الفورث انتركوستال سبيس، تمام. عندنا من الفورث انتركوستال سبيس طبعا احنا بنروح في معلومه مهمه، انه على الرايت سايد بيكون لين السيفنث سبيس عندنا بيطلع ضلنس بسبب الليفر. على الجهه الثانيه عند الناينث سبيس بيكون ضلنس بسبب السبلين. طيب
احنا لما نيجي نعمل بركشن بنعمله بالطريقه دي. مسكه اليد يعني وضعيه اليد بتكون بنفس النظام ده. ليش بنفس النظام ده؟ على اساس ان هي ماشيه مع الربس. شايفين احنا الربس هي جايه بالطريقه دي كده، جايه بالطريقه دي في الجهه دي وبعدين طالع لقدام. فانا هخلي يدي موازيه للسبيسز تبع الربس عشان اسمع هل هي دنس ولا لا. طيب بنيجي عند اللي هو الفورث سبيس، نيجي نعمل بركشن مرتين زي كده طلعش ريزونانس. بنروح للجهه الثانيه تمام بدون ما نشيل ايدينا، نفس الطريقه دي كده. بنروح للفورث سبيس على الجهه الثانيه ونعمل له برضو بنفس الوضعيه تمام. عندنا تو بركشن بننزل للفيفث سبيس تمام كده، الفيفث سبيس مرتين. بنروح الحين للفيفث سبيس على الرايت سايد تمام بدون برضو ما نشيل ايدينا. الفيفث سبيس الحين الفيفث سبيس بننزل للسكث سبيس بنفس الطريقه دي. بنروح للجهه الثانيه على الرايت سايد عند السكث سبيس. بننزل الحين للسيفنث سبيس. بنروح الحين للجهه الثانيه على السيفنث سبيس. وبنلاقي الحين ايش؟ بنلاقي الحين انه الصوت بيكون دنس تمام. بيطلع الصوت دنس ليه؟ عشان الليفر اللي بيكون موجود في الجهه دي بيخلي الصوت دنس. طيب احنا في الجزئيه دي دخلوا عمال عندنا فالصوت كده اتاثر بسبب اللي هم بيشيلوا الكراسي وكده. عندنا احنا خلصنا من السيفنث سبيس. بنروح للايث سبيس عشان نروح للجهه الثانيه. الايث سبيس على الجهه اللي موجوده في الليفت سايد. ونكمل احنا من الجزئيه دي لين الايث سبيس تمام. الصوت المفروض يطلع ريزونانس. بننزل لين اخر سبيس عندنا اللي هو الناينث سبيس. طبيعي يطلع الصوت دنس. ليش؟ عشان موجود عندنا السبلين موجود في الجهه دي. وبالتالي احنا كده خلصنا البركشن تبع الميد اكسيلاري لاين. طيب خلصنا البركشن لتو لاينز، الميد كلافيكولار لاين والميد اكسيلاري لاين. بنيجي الحين البركشن للتو ارياز اللي عندنا الايبكس اوف ذا اللنج بنسوي لهم بركشن، وعندنا بركشن اوف ذا ليفر تمام. طيب البركشن اوف ذا ليفر هي سهله. عندنا ده زي ما قلنا بنيجي عند السوبرا ستيرنال انجل او عند الستيرنال انجل تمام. بنروح عند السكند ريبس ومن بعد السكند ريبس بنروح للسكند سبيس. بنيجي للفيفث سبيس. قلنا انه فيفث سبيس بنسمع دنس ليش؟ بنسمع دنس للليفر تمام. وقلنا انه في الميد اكسيلاري بنروح لين السيفنث سبيس ونسمع دنس برضه للليفر. فاحنا الحين هنكمل دول، هنكمل الميد كلافيكولار والميد اكسيلاري لين لما نوصل للليفر. طبعا احنا عارفين ان هي بس في الرايت سايد لانه الليفت سايد مش عندنا شيء. عندنا الثيرد سبيس بس موجود في الهارت، والناينث سبيس في الميد اكسيلاري موجود في السبلين. لكن احنا في الاريا لما نعمل البركشن للاريا تبع الليفر هنمشي في الميد كلافيكولار لين لما نوصل الفيفث سبيس، وهنمشي في الميد اكسيلاري لين لما نوصل السيفنث سبيس. وعندنا كمان برضو من البوستيرير لين لما نوصل الناينث سبيس. ده بنيجي نوضحه بعدين، بس اهم شيء ان احنا نعرف فيفث سبيس في الميد كلافيكولار، و7th سبيس في الميد اكسيلاري، و9th سبيس من الانفرا سكابولار لما نيجي نوضحها بعدين توضح لكم. طيب نيجي الحين للبركشن اوف ذا ايبكس اوف ذا لانج. طيب احنا لازم اول شيء لازم نعرف البوردرز اللي هنشتغل عليهم. فعندنا الانتيريور بوردر بيكون اللي هو الميديال 2/3 اوف ذا كلافيكال، ومن البوستيريور بوردر بيكون عندنا الميديال 1/3 اوف ذا سباين اوف ذا سكابولا. طيب ده بالنسبه للانتيريور والبوستيريور بوردر. بالنسبه لللاترال بوردر عندنا احنا عارفين انه بين الميديال 2/3 اوف كلافيكال والميديال اللاترال 1/3 اوف ذا كلافيكال في بينهم جنكشن تمام. الجنكشن ده هو بيسبب البوردر بتاعه هو مع ليش؟ مع السكابولا. فعندنا في السكابولا الميديال 1/3 واللاترال 2/3. الجنكشن اللي بينهم هو اللي بيربط معانا هنا تمام. فده بيعمل لنا ايش؟ بيعمل لنا اللي هو اللاترال بوردر. الميديال بوردر خلاص من اللي هو الستيرنو كلافيكولار جوينت ايوه لين السكابولا. ده كده بالنسبه للبوردرز تبع البركشن اللي هنشتغل عليها للايبكس تبع اللانج.
بالنسبه للبركشن خلاص احنا عرفنا البوردرز اللي هنشتغل عليهم. هنبدا من لاترال تو ميديال بنفس الطريقه دي. تمام، لاترال تو ميديال عندنا تمام. طلع معانا ريزونانس كمان، ريزونانس برضو من الجهه الثانيه ميديال تو لاترال من على نفس البوردرز اللي اتكلمنا عليهم. لا، لاترال تو ميديال عفوا. ريزونانس طيب يكون كده احنا خلصنا البركشن للجزء الانتيريور اوف ذا تشيست. قلنا ان عندنا تو ارياز، عندنا اللي هو الايبكس تبع اللنج والليفر، وعندنا تو لاينز الميد كلافيكولار والميد اكسيلاري لاين. نروح للبوستيريور. فبنيجي الحين نتكلم عن البوستيريور، اللي نعمل بركشن ده البوستيريور اوف ذا تشيست. احنا عندنا بنمشي على التو لاينز في البوستيريور اوف ذا تشيست. عندنا اللي هو بارا فيرتبرا، احنا عارفين ده فيرتبرا تمام، فده البارا فيرتبرا لاين. وعندنا الانفرا سكابولا تمام، على فرض انه ده السكابولا تمام، فده الانفرا سكابولا لاين بيكون نازل لتحت. لا، هو بيكون مش جاي نازل لتحت. انفرا سكابولا لاين مرسوم بالطريقه دي. المهم ان هو من عند الانفيرير انجل اوف ذا سكابولا. فلازم ما ننسى برضو البوزيشن، انه لازم يكون سيتنج مع كروس اوفر الهاند على الشولدر، على اساس انه الانفيرير انجل اوف ذا سكابولا تبان معنا اكثر. طبعا احنا عندنا في لاند مارك مهمه جدا اللي هي السيرفيكال 7 فيرتبرا تمام. السيرفيكال 7 فيرتبرا بتكون العظمه اللي هي باينه عندنا دي، اي واحد يقدر يحسها. طيب بنيجي الحين نعمل بريكشن للبارا فيرتبرال لاين. فبنروح عند اللي هو السيفنث سيرفايكل فيرتبرا، بننزل عنده، بيكون عندنا اول الفيرست ريب، بنروح عند الفيرست سبيس اللي هي بتكون تحته. نيجي بنفس الطريقه دي كده، نعمل على نفس البارا فيرتبرال لاين ريزونانس. بنروح للجهه الثانيه فيرست سبيس، بيكون ريزونانس برضه. ننزل للسكند سبيس بنفس الوضع برضه على الجهة الثانية بدون ما نشيل يدنا. التنث سبيس الجهة دي، وآخر شيء عندنا الإليفنث سبيس، وبرضه آخر شيء عندنا كده 11th سبيس، كله ريزونانس وما في ضمس. طيب نيجي الحين للانفراسكابولار لاين. طبعا لازم انه الهاند يصير لك كروسنج ذا الشولدر، على اساس انه الانفراسكابولار تبان معنا كويس. فيكون الانفراسكابولار لاين كل اللي نازل تحت على الجهتين. مجرد ما نروح للانفراسكابولار لاين، السبيس اللي تحته على طول هو السبيس رقم 7 تمام. فاحنا الحين في السيفنث سبيس تمام، وبنروح على الجهه الثانيه. قاعده طالما هي سبيس، احنا عشان ما نضيع السبيس لازم نمشي في خط واحد بدون ايش، بدون ما نرفع يدنا تمام. فبنروح لخط واحد على الجهه الثانيه تمام، السيفنث سبيس. ننزل الايث سبيس على الجهه دي كده تمام عشان ما نضيعها. كده احنا في الايث سبيس، نروح على الجهه الثانيه على الرايت سايد، بيكون كله ريزونانس. نيجي الحين للناينث سبيس. الناينث سبيس على الرايت سايد بنسمع دنلس. ليش بنسمع ده؟ احنا بنوقف في الناينث سبيس في الانفراسكابولار على الرايت سايد، عشان انه هو كده بيكمل الهارت الليفر عندنا هنا، هو اللي بيعمل له ايش؟ بيعمل له دنلس. فعشان كده مش هنسمع له صوت ريزونانس. بنروح نكمل الناينث سبيس على الليفت سايد تمام، ريزونانس. بننزل الين التنث سبيس، بيكون ريزونانس. خلاص بنوقف هنا على اساس انه ده بيكون اللور بوردر اوف ذا لانج. طيب كده خلصنا البارا فيرتبرال لاين والانفرا سكابولار لاين، خلصنا البريكشن تبعهم.
وبرضو ما ننسى ان احنا تربطوا بين الارياز تبع الليفر. احنا الليفر لما جينا نعملها بركشن برضو الجزء تبع البوستيرير عملوا لها انستموزز مع الجزء اللي ايش الانتيرير والميد اكسيلري لاين. طبعا قبل كل شيء تتاكدوا انكم فاتحين الستيثوسكوب عن طريق اللف، يعني اذا مش مقفول ومش بتسمع صوت فلازم تلفوه عشان يفتح معاكم، او العكس اذا كان مقفول وتبغوا تفتحوه كده يعني. وثاني نقطة انه انتم بتعملوا الاسكلتيشن تتاكدوا ان احنا شغالين على الدايفرام، تمام؟ ده الدايفرام هو اللي احنا بنشتغل عليه وهو اللي احنا بنسمع بيه. الحين لجزئيه الاسكلتيشن، طبعا في الاسكلتيشن احنا بنشتغل على الانتيريور بارت بيكون او الانتيريور اوف ذا تشيست. عندنا نفس الارياز اللي كنا اخذناهم، الانفرا كلافيكولار والمامري والانفرا مامري، بالاضافه لشيء عندنا اللي هو السوبرا كلافيكولار. فاذا عندنا في اثنين يتعلقوا بالكلافيكولار، الانفرا كلافيكولار والسوبرا كلافيكولار. عشان نعمل ايش؟ عشان نعمل اسكلتيشن للابيكس اوف ذا لانج. بنيجي الحين نبدا الاسكلتيشن اوف ذا ايبكس اوف ذا لانج. بنيجي بالطريقه دي، وطبعا بنقول للبيشنت انه ياخذ نفس. بعد لما يخلص الاكسبيريشن بنروح للجهه الثانيه، تمام؟ نفس الشيء البيشنت بياخذ نفس. بعد لما نخلص بننزل الحين للارياز اللي عندنا. فكان عندنا الانفرا سكابولار او اللي هي الابر زون اوف ذا لانج. برضه البيشنت ياخذ نفس على نفس الوضع برضه على الجهه الثانيه، تمام؟ بننزل اللي هي الميموري اريا او الميدل زون اوف ذا لانج. برضه بنقول للبيشنت ياخذ نفس. خلص الاكسبيريشن بنروح عند الرايت سايد، بنقول للبيشنت برضه ياخذ نفس. خلصنا من الميدل زون اوف ذا لانج، ننزل ايش؟ ننزل الحين ركزوا معايا في الانفرا ميموري اريا. احنا بناخدها كده، تمام؟ بناخد الحين بنقول للبيشنت ياخذ نفس، وبعدين ايش؟ بعدين بننزل اللاترال سايد كده شويه، بنقول له برضه ياخذ نفس. وبعد لما يخلص بنروح للليفت سايد، بنقول للبيشنت ياخذ نفس. وبعدها بنروح للجزء ده ونقول له ايش؟ نقول له ياخذ نفس. كده احنا خلصنا من الاسكلتيشن للانتيريور اوف ذا تشيست. طيب نيجي الحين نعمل اسكلتيشن للبوستيريور اوف ذا تشيست. طبعا مش ننسى انه الهاند لازم تكون كروس اوفر ذا شولدر. بنيجي الحين نفس الارياز اللي كنا برضو اتكلمنا عليهم، السوبرا سكابولار والانتر سكابولار والانفرا سكابولار، حتى كمان مع السايد اللي بناخده في الاخير. بنيجي عند اول سايد، بنيجي نقول للبيشنت ياخد ديبي بريث. احنا الحين في السوبرا سكابولار او اللي هي الابر زون اوف ذا لانج. اخذ ديبي بريث في الجهتين، تمام؟ بننزل تحت عندنا في الانتر سكابولار او السكابولار، نقول له ياخد بريثنج او يتنفس. خلص الاكسبيريشن بنروح للجهه الثانيه، برضه نفس الشيء بنقول له ياخد نفس. خلصنا من الانتر سكابولار او اللي هو الميدل زون، ننزل اللور زون او الانفر سكابولار. الانفر سكابولار زي ما قلنا خلصنا، قلنا للبيشنت ياخد نفس واخد نفس خلاص. بعد الاكسبيريشن بنروح للجهه دي، تمام؟ للسايد ده بنقول له ياخد نفس برضه. بعد لما يخلص بنروح للجهه الثانيه من الانفرا سكابولار ونقول للبيشنت ياخد نفس. اخدها بنروح لايش؟ بنروح للسايد اللي بعده، نقول له برضه ياخد نفس. برضه يا جماعه مش ننسى ان احنا نعمل سكلتيشن على اللاترال سايد، تحديد على الميد اكسيلري لاين. فاحنا بنعمل على الفورث والايث انتركوستال سبيس. ليش احنا بنعمل على الفورث؟ بنعمل على الفورث عشان ان احنا نتاكد من اللي هو الابر زون اوف ذا لانج، وعندنا الايث بنتاكد منه اللي هو اللور زون اوف ذا لانج. يعني بنعمل ايش؟ على الميد اكسيلري لاين على الجهتين، على الرايت وعلى الليفت. بس دي النقطة اللي ذكرت. أنا الصراحة مش أتذكر أبدا إن الدكتورة يعني عندنا إنه في أحد يعني تطرق للنقطة دي، بس إحنا إيش نلتزم بالبوكلت أضمن يعني. ومجرد ما نخلص نعطيهم طبعا التعليق تبعنا في الجهتين. من الجزء اللي برضه لما نخلص الانتيريور نقول إن هو ايكوال انتري طبعا للاير بايلاترال، يعني إن هم داخلين متساويين. وكمان اللي هو فاسكولار بمعنى إنه يكون الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن وما يكون في جابس بينهم.